سالت اهل الديوانيه اذا اكو مطعم يستحق التجربة برمضان، واكثر comment جاب عدد لايكات طلب من عندي اروح المطعم كودو كودو الموجود بالعروبه. وهاي طلبنا وجبتنا من كودو كودو، تعالوا نشوف شنو موجود بيها. وهاي وجبتنا وصلت. طبعا طلبت من كودو كودو وجبة maxi box اللي تيجي عبارة عن twister وتيجي zinger ويا finger وتيجي ويا هاي الصوصات الحلوة وبيبسي وصمون هواي بحيث ما كفى اخليه كله بحضني. فالوجبه ما شاء الله كمية كلش كبيرة، وكل هذا ب 11000 ونص فقط ما شاء الله. طبعا اكو شغله حلوة انه الاكل حار، هسه الزنجرايه هاي دافيه كلش وحاره والصمونه كلش ترفه. خلونا ناخذ لقمة صغيرة ونشوف الطعم. بسم الله. اوه يابا. ناخذ لقمة ثانية ونشوف شنو طعمها. كل لقمة اطيب من اللي قبلها. الطعم ولا غلطه. شوف لي على هال twister. بسم الله بسم الله. وهاي اخر لقمة وتخلص بسرعة. اهل الديوانيه نيالكم على هذا المطعم، تجربه كانت ولا اروع والاكل كان كلش يخبل. تقييم لتجربتي من مطعم كودو كودو 10 على 10. لا تنسى تتابعني اذا مو متابعني، وكتبوا لي اذا اكو مطعم ثاني بالديوانيه يستحق التجربة بالمقطع الجاي.